مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. ما زال موضوع مينا عبد السيد والمطالبة بعودة حقه، والمحامية ياسمين محمد بتطالب بإعادة تقرير النيابة وعودة حق مينا. طب هو النيابة مثلا هي قالت كلام غلط ورجعت تصلح؟ طلبت المحامية الغير مسيحية، واحنا قلنا مفيش داعي لهذا الكلام انه يتقال، ياسمين محمد رضوان بعودة حق مينا عبد السيد شهيد الغدر، وقالت من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، بتقول: لو انت ماشي ووقعت ببلاعة صرف ما تخافش ابدا، تليفونك هيفضل في جيبك مش هيقع، وبلاعة تاخدك لبلاعة، ولما تظهر الشريحة هتبقى شغالة وهيعرفوا يكلموا أهلك كمان. طب الكوتشي اتقلع ازاي؟ صعب، ما تسألش. طب كان في شنطة باج وده صعب تتقلع، فين هي؟ ما تسألش. طب الحروق دي ايه؟ دي من مية الصرف، اصل فيها كيماويات، دي مواد حارقة أثرت على الجلد، بس الملابس زي ما هي سليمة، ده حتى لونها ما اتغيرش، شيء مدهش، شيء رهيب. طب هي العربية النيسان صاني اللي كلم صاحبها له علاقة بالبلاعة؟ طيب هو وقع في أي بلاعة بالظبط؟ بس هم قالوا إن نظره كويس جدا، وبعدين دي مصر كلها لابسة نظارات طبية، وإلا كان زماننا كلنا في البلاعات، ولا إيه؟ ولا ما سمعناش عن حالة مشابهة بنفس المكان؟ طب لو دي الحقيقة، في مسؤول هيتحاسب بالإهمال في أرواح البشر، ولا هتعتبر قضاء وقدر؟ واشكروا ربنا انكم لقيتوه واتصلنا كمان من شريحته. لحد امتى هتفضل كده؟ مفيش تقدم ولا هيبقى فيه تقدم، هنفضل عايشين في غاية وبغابة، والغلبان حقوقه بتضيع، بلد ملهاش اي لزوم خالص طب والغلبان حقوقه دي هتضيع، بلد ملهاش كبير؟ لا ليها كبير. طيب لازم، ما هو احنا مش في المغرب ولا بره مصر، كان حقك يا مينا جه. شفتوا الولد اياد ده ولا اسمه ايه بتاع المغرب لما وقع عملوا ايه؟ واقول لك حاجة علشان انت مسيحي حقك هيروح، وده بالنسبة للناس اللي مش بتحس. لا طبعا البلد بتاعتنا ما بتفرقش. انا المحامية ياسمين محمد رضوان، انا بطلب بحق مينا اخويا، يا ريت نعيد التقرير تاني، ولا اللي عمل كده ما ينفعش يتحاسب ولا ايه؟ هو انت واضح انك واخدة لصنص حقوق وقاعدة فاضية ومحتاجة شغل، فقلتي اعمل شو على قفا مينا، ولا ايه الوضع؟ البلد مفيش فرق بين الرئيس بيعمل كل المواطنة وبيقدر يعمل اللي عليه، ولو كان في شبهة اكيد البابا تودروس كان يتدخل وعمل الكلام ده. لكن لا مانع، اهله نفسهم لما جم في قناة السي تي في واتكلموا عن مينا ما جابوش سيرة اي حاجة، وكانوا بيقولوا ان هو شبه نظره ضعيف، ممكن تكون حادثة بحقه حقيقي. اي نعم الموبايل لما يقع لو وقع، بس ممكن يكون البلاعة اللي وقع فيها مينا المية ما وصلتش للخط، ولكن ده برضو كلام غير منطقي. الخط يبوظ، هو طلعوا الخط من الموبايل وكلموا في حد تاني، اكيد ممكن النحاسة لما تتمسح ممكن اعمل منها مكالمة. بلاش افتراءات على الدولة، بلاش اي حاجة. طب احنا لو قلنا نتكلم وحبينا نتكلم، طب اللي هو مينا ده هل مينا، مع احترامي لشخصه وانا انا معرفوش، بس هل مينا هو شخصية سياسية وتم اغتياله مثلا؟ هل مينا كان ليه اعداء
كان بيبشر بالمسيحية والجماعة الداعشين حبوا يتخلصوا منه. كل الكلام ده طبعا يعني مش منطقي. مينا كان إنسان بيعرف ربنا، وكان قالوا بيقولوا إن هو قريب من ربنا. طب يعني إيه العلاقة أو إيه الشبهة الجنائية؟ وحتى إن كان حصل حادث وكان في كراهية، ما كانش فيه للداعي لكل الكلام ده والإزراء. لكن بيقولوا كلمة حلوة قوي، هل لك هو حبسها واخد بالك انت، وقيدها عشان يرويها. يعني ايه الكلام دوت؟ انت احبس نفسك جوه وربيها على ايه؟ ربيها على الصلاة، ربيها انها تعرف نفسها، تعرف ربها، تعرف كل حاجة. يا جماعة الكلام ما هواش اي حاجة بتتقال وخلاص. يعني ما هواش لت وعجن ان انا اقعد اتكلم في حق الدولة عشان الرئيس سايب كل اللي يتكلم. لكن تعالوا نبص للقضية يعني برضو تانية. فاطمة نعود تخرس الألسن مهاجمين إبراهيم عيسى وتؤكد دعمها له. إزاي؟ أخرست الكاتبة فاطمة نعود ألسن جميع المهاجمين للإعلام إبراهيم عيسى، وقالت من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، بتقول إيه؟ أشهد الله تعالى شهادة أحاسب عليها يوم الموقف العظيم أن الإعلامي الروائي المحترم إبراهيم عيسى أحد أكبر المدافعين عن الإسلام ضد مشوهيه. وقالت: لكن بعض من يختلون أدبيا يخافون من كساد بضاعتهم على يديه، والبعض يرددون ما سمعوا عنه من خصومة أنفى الذكر دون استقصاء البينة، والبعض لا وقت لديهم حتى يقرأوا ويتبينوا ويتدبروا كما أمرنا الله تعالى في كتابه الحكيم، فيسددون الرماح مع الباقين بالمحاكمة. يذكر أن تعليقات المهاجمين بسبب ما حدث، إبراهيم عيسى اتجنن رسمي، وقف وانحنى احتراما لمنى زكي. قلنا مش مشكلة، ذوق كده جاب إسلام البحيري المعتوه وتطاول على الشيخ الأزهر. قلنا تافه تطاول على دكتور الصيدلي عشان بيقرأ القرآن في الصيدلي. قلنا سفيه أساء لسيدات الصعيد اللي هم أرجل منه. قلنا عبيط. لكن يا هيمة تغير الدين وتتكلم في اللي مالكش فيه وتفتي، نقول لك لا كده اتجننت رسمي، إياك تقرب من المنطقة دي. وقال آخر: قررت أنا مصطفى درويش بمقاطعة أي برنامج لإبراهيم عيسى والاعتذار عن فيلم الملحد اللي صورت فيه 4 أيام بسبب إن مؤلف القصة هو إبراهيم عيسى، لأنه واضح إن الحرب دي ممنهجة، وأنا ما أقبلش أبدا أكون أداة للحرب ضد ديني، ولو التمن هيكون إيه آسف جدا وبعتذر لكل فريق العمل. مش هكمل في القرف ده. ملحوظة: فيلم الملحد قصة ما فيهاش أي حاجة تشجيع على الإلحاد، لكن علشان بس احترام لصناع العمل وأبطاله، وده شيء راقي جدا جدا من إبراهيم عيسى اللي بيحاول دايما يكون بيتكلم كلمة صريحة وكلمة إيجابية. ولكن كل من يريد يعني أي كلام في أي كلام. الإعلامي عمرو أديب يحذر الجميع من 6 أشهر القادمة. حذر الإعلامي عمرو أديب خلال برنامجه الحكاية أن الدولة معرضة لأزمات ومشكلات، وقال على الجميع أن يتحمل الشهور القادمة من موجة الغلاء التي ستحدث. وكشف أديب عن البلاد التي بدأت بالفعل في موجة الغلاء مثل تركيا وأمريكا وبريطانيا بسبب الخامات والطاقة. وقال أيضا الإعلامي عمرو أديب خلال برنامجه الحكاية إن جميع أجهزة الدولة تبحث عن الحياة الأفضل للمواطن.
هذا التضخم العالمي في معظم دول العالم، وكشف عن أهمية قيام رئيس مجلس الوزراء الدكتور مصطفى مدبولي مع وزراء الصناعة والتجارة قبل دخول شهر رمضان. كما كشف أن مصر نجحت في العبور من التسونامي الاقتصادي الذي تعرضت له الدول، وتمكنت من العبور منه بنجاح. وعن أسعار البنزين في أمريكا وفرنسا وبريطانيا، فهو مرتبط بأسعار براميل البترول، وأكد على أهمية وقوف الجميع مع الدولة والحكومة لتخطي هذه الموجة القادمة من الغلاء. وفي سياق منفصل، علق الإعلامي عمرو أديب عن التقلبات الجوية التي تشهدها مصر، حيث قال إن ما يحدث في المناخ وهذا الأيام غير متعودين عليه. هذا الطقس ليس لنا، حيث قال أن طبيعة المناخ الذي تشهده مصر لم يكن موجود من قبل، وطالب المتخصصين الدراسة لمعرفة الطبيعة القادمة للطقس خلال السنوات القادمة. وكشف أديب